واحنا كشيعة ننادي اخواننا. إذا كنتم تسمعون مقولة الشيعة أخوتنا فنحن وعائشة أمنا ومن استمعوا إلى ما يسبنا يقول. عدونا وعدو الله ورسوله. انطيني مرجع معمم فاهم دين يصعد عن منبر عمر هيك وابو بكر هيك، وهم عمر وابو بكر اشرف من عندهم بالحسين الشهيد. ما وصل العراق الى هذه الحاله غير احنا نتبع مرجعيه لا عراقيه. انسان يتبع الفكر المجوس الايراني الفارسي النقص، هذا لا دين له، لان ايران اذا ترجع لها للصحيح لا اسلام، وادعوا بالاسلام في غض النظر عن اسرائيل، وداعتك وهم افسد منهم واخنث منهم ماكو كفايه. اقسم بالله لا السيستاني انطى فتوى ولا نطقها ولا قال هاي فتوى. الفتوى اتت بيها قاسم سليماني واتى بها محمد رضا بن السليماني، العفو، ابن السيستاني. هدفها شنو الفتوى استاذ العزيز؟ هدفها قتل وتهجير الكفاءات والقضاء على الشاب العراقي، وما خصوصا اخواننا السنه بالغربيه.